هربت وصاحبي قال له شو. شو؟ حميدة. شو؟ هذا وين عقل حميدة. سمارك البطرة قالوا لك تاكل البوراك وتفصيل راسه. ها؟ شكون قال لك؟ جابوا لي خبرك من حميدة عنده كاع الاخبار ولا ما على من بالكش؟ دبي قالوا لي اختي لا تحزش مني قال. والله من دبي على من بالوش. دبي قالوا لي لا تحزش مني قال. صح. قالوا لي من دبي. ايه قولي لي عمري وانت تحجبي وانت تمسي. تحجب عمري، نتحجب. ما وانت انا في رمضان الرصه تاعك، انا في رمضان وانت اعطيني عام. انا لا رمضان تحج في هذا العام. سليم. هذا اعطيني. تحج في هذا رمضان، هذا تحج في هذا مش عام. اوكي طلباتك اوامر. السمع تيتا. معليش نعطيك عام دخل دراهم وحبسي كلش bien. Après عام دخلي فيه موني حبسي كلش. اوكي. نعم. اوكي. نعم. باش تدي لها دراهمها. اسكت. واعر انت. انا نتزوج بها. Oui باغي تسمع ليا وين راه الخاتم؟ مازال ما تشي الخاتم، مازال السنة هاد دارنا مازال ما نمشي فيها القش. لازم دارنا فيها القش، لازم دارنا فيها. لازم هاي قولي تسكني وحدك ولا مع الدار؟ مع دارنا. لا وحدي. معليش الله يربح ما نسكن انا وحدي. داري وحدي حبيبي. بصح شو انا نجيب يما الوالدة نجيبها معايا. الوالدة اي خاطر لا الوالدة كاينه مع الملح كيف كيف صافي jamais si jamais ننسى الخير تاعها ولا. الوالدة تجي معايا. لازم الوالدة تجي معايا اختي. 14 ورده ليك. كاش كيف؟ Guys ورد. ما كاش كيف تيتاتهم الوالدة تجي معايا. كيفاه ما تقول ايه واش كان يقول لي بكري؟ شو نقول لك؟ صفرة ولا كيفاه كنت تقول لي؟ جرانة. جرانة، أنا جرانة. أنا اللي جرانة، أنا اللي جرانة. جرانة. إيه. أيوة هذيك بك. اسمعي. جرانة. اسمعي بركي ما تلقي حالتك في رمضان. ما بركي ما تلقي حالتك والله راني نشوف. راني نشوف تليفون هذاك القريب. راني نشوف قلت لك. قول والله. والله راني نشوف والله العظيم. اوكي صعيب. اقسم لك بالله، واقسم لك بالله تطلعي مع واحد تلقي حلاوتك مبلوكي. Oh my God. Oh my God. اي واش مازال تطلعي حلاوتك مازال. انيغما thank you. روح السيد الحوت اللي كيف كتبوا لي روح السيد الحوت. قولي كي تلقي حلاوتك علاه. مازال مانيش نطلق، انا مازال ما طلقتش حلاوتي. وشو هذه oh my God هذه عيب باخي. لا ما يقول بالانجليه الهي. يا it's mean الهي like الهي يا الهي. والله الحمد لله يا حموده. مخلوق. قولي لي داخل كاين مروان. سير هذاك صاي خرج كريم. سكي هاي واش مازال. لا حميدة شينت، علاش شينت؟ بنتزوج بيك لازم نشيان. خاطر ناكل بزاف. هنيك ما مشيتش شين حميدة ولا لا؟ لا وش انت؟ انجي كيف ما نشياش هذيك مريضة؟ اش كي تهضري؟ ها؟ طيب مانيش نهضر. كريم. وقتاش تهبطي للجزائر؟ Soon soon. ماشي، بعث لي باك ايوا بعث لي localisation WhatsApp. واش؟ حميدة، الحكم الأول. واش الحكم الاول جاي؟ واحد نحكم. بين الحكم الأول تروح في ال potager دير squat. ندير لك squat normal. روح. الحكم الثاني دير dentifrice في شواربك. الحكم الثالث تتغزل بيا. روحي. هيا نفذ. شوفي تيتا، انت المرا تاعي، première fois ملي شفتك في حياتي قلبي حبس، قلبي دق. الدق. وشفتك بيا وتيت، انا تعرفت عليك اول من live شفتك انت وسارة، تعرفت عليك بتعرفات رائعة وببساط، وأنت حلوة وتتكلمين بالنطق وكلام حلو، أحبك في الله، أنت امرأتي الأولى. الأولى. الأولى من الجزائر. OK، يعني كذا يعرف يعبر. أنت أحبك في الله يا تيتا. ربي نخليك، يعني أنت امرأة من الجزائر، أنت تكوني امرأة، ربي يحفظك أخي إنيك يا سمعتي تيتا. أنا زعف. لو كان أنا نكون نبغي واحد آخر. نتوسوس لك، ما أنا نخدعك، عارفيني كي داير أنا ما تعاشرش مدموزيل. حميدة. سمي راك واش بسال. باي باي. كون هذا اللي راهو يبوس فيه. وقال إنيغما، وقال إنيغما فيها إنها شو قولي لي، أكيد تشوفي المرجان اليوم. أكيد تشوفي المرجان اليوم. قال والله. المرة تاعي الأولى في l'Algérie. والله انت مرتي الأولى. نموت عليك بزاف تيتا، ملي شفتك قلبي حبس. هذا كي تلبي بشعرك نغير، نغير أنا تيتا، نغير. حيك عينك ما حيك. نغير يا تيتا. بصح نغير تيتا، نغير نغير. تغير. اي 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 انت. شو تغذيتي اليوم؟ حيك عينك ما حيك. شو تغذيتي اليوم نهضر معاك؟ راك تديري في عينيك تاعي. هذا ما شو تغذيتي اليوم؟ شوية بوراك و شربة، واحدة بوراك وشربة، شي بزاف. بوراكيشن. بوراكيشن. وشاف في هذا البوراك؟ حميدة تكالنا. قلت لك البوراك شاف فيه، شو يديروا فيه؟ كيما شفت يعرف. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. انا كليت البوراك اليوم، كليت البوراك بالبطاطا. فيه واسمه poulet haché. تحلبتي انا تاكلي poulet haché ولا ناكل viande hachée؟ رمضان. خلاص ما تضحكيش قلت لك هاي. والشربة شي على سكر وبعد. لا شربة فريك. شو بهذا الشربة فريك؟ حيك حيك يا ريمكا حيك. شو بهذا الشربة؟ استائنيغما. شربة خاوية، تاكل شربة فارغة. شوف شوف انا نوريلك عفسة، على ما تجيبليش ورد هكا. شوف هذيك كي نتزوج انا وياك مازال اسمعي، بصح انا نجيب لك الورد بالصرف. بصح. نجيب لك بهذا. نجيب لك بهذا الصرف 10,000 و5000. هذا باغي يدير لي في القاع تاع شكاره. هكذا mute، لا ال mute. انا دايرت لك mute، jamais يشطب ال mute. اخي درتي لي mute. لا لا لا، مانيش دايره. والله. والله. يا اخو ما فهمتش mute، ما فهمتش انا. ما كاش mute. نحن 10 سنين. دودي. لا شوف شوف. خليه هكا. لا شوف شوف. حميدة روح نفذ لي احكامي. دوكا ça y est دوك تنفذ تاني. كاش احكامك؟ كاش دوكا. احكامك؟ دوكا كي ما تكمل. تدريش احكامك، ما نسرق احكامك، شنو نقول؟ ما احكام. تغزل بيك خلاص. خلاص. لا، هذه الجولة نعطيك احكامي. احكام cute ماشي لك تاع ما نحي. حميدة. انا ما يطفيشوش هادو ال gift. على. انيغما ما يطفيشوش، ما يفرفروش. Thank you. ما يطيروش، ما يطيروا هكا ما يطيروش. شكون ما يطيروش؟ نزيد انا نطير معاهم، ما باكيش بيا. هم؟ ما انا نطير. تولي سبايدر مان دوكا حميدة. انيغما. انا هذا عينيك ما عندك معايا. الراجل تاعها هذا واقيلا حميدة. شوفي ها كان ماشي حنا خويا بعث لي صباح هاي. ال compte اللي نحل به راني نشوف فيه. بعث لي cadeau يدخل يا خو. ما بعث لي. نقدرش والله ما نقدر. معليش. ها. واش بعث لي؟ ما يخرج بعث لي ليش. تيرفش. ما نقدرش نفهم ال compte اللي راك داير به ال live هو اللي فيه. انيغما. ولا غير ال compte اللي راك داير به. صح كبس لي، ماشي كبس. كبس قالوا او حي انيغما حي l'équipe كاين ولا داعم ولا شحان، قال لك لا قال لك وقال لك في الدعم تاع حميدة وتيتا ندعمهم في العرس، قال لك العطة تيتا. مهبول. أنا مهبول. هاي واو شنو بعد ذلك هذيك؟ انيغما. مع إنيغما، وش كاين مع إنيغما؟ فيها إن وأخواتها السبعة. وش كاين؟ انا نخونك حميدة. يراك مع إنيغما غير خير، وش كاين؟ انا نخونك. انا والله ماني وحده، اللي معناتها وحده célibataire. لا لا. استرى على روحك. انا خدعيني مع انيغما ندور انا وحده اخرى. ارواحي مراد اكي شابك تشبه حبه تعطم حبها حول ديريكت تشبه حبه دورها ديز دورها ديز تشبه دورها ديز لا لا. الحكم الاول. ما هو الحكم الاول يا تيتا؟ تدير ال squat في ال potager. لا لا الاحكام واش عندها؟ لا صح احكام. الحكم الثاني كريم راك تماك. لا لا ما نعطيش هذا الحكم. لا. الحكم الثاني كريم دغدغني صوت الدغدغني. يدير لك هكا 20 خطرة تيك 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 تيك. لا لا يدغدغني، لا لا دغدغني. لا لا يدير لك هاك وهاك 20 خطرة. لا لا ماشي انا قلت لك دغدغه. لا دغدغة يدير لك هاك وهاك. OK OK. الحكم الثالث دير لا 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 سمعي تي دغدغيني ماشي كاين. يلا نفذ الحكم الثالث دير dentifrice في شواربك. انا هضر معاك. خلاص الاحكام في ما فيهمش يلا. نقاش. لا لا كريم نفذ الاحكام. نفذ صح تي دغدغيني. لا لا ما كان. كريم يدغدغك روح. كريم قول لي نفذ احكامي. نفذ احكام خير ال squat ولا دغدغه. لا ما كاش دغدغه. ما كاش دغدغه. كاين دغدغه بين فمك. شوف كريم قول لي نفذ. نفذ مين؟ ينفذ. كي ما نفذتيليش ديك النهار. ما نفذت لك قلت لي جيت ما نفذتش بركه. خلاص شنو بدلك؟ يلا. خير squat ولا squat مليح ساهل خفيف. ولا لا هكا. كنتي لا ماشي هكاك. دير هكا قريت دير له هكا. شوف لا واتش. هادي كبير. يلا دير هكا قريت ندير لك côté amour côté. بس انا côté amour ولا côté amour. يلا. ما نباتش côté. بدل دير squat. دير squat مني. اعطينا احكام خفاف يعني. ايه خفاف هذا. خاطينا رياضه. هذو خفاف. اعطيني نرقص لك احكام شطيح. OK ارقص قبايلي. لا خلينا قبايل دينا شاكيرا. روح ارقص شاكيرا ديروا له كل. وين ديري من عندك؟ انا ما عنديش. ديري من عندك من ما عنديش ما عنديش. يلا نفذ. نهضر معاك نهضر معاك. دير squat خير هي خير من تشطح شاكيرا تاعي براسي. بزاف squat. OK دير غير 5 squat 5. 5. ايه 5 ماشي بزاف. 5. روح روح. شحال squat؟ هذا راه يقول في كلام ماشي مليح. 5 squat. 5 وري يعني ياك. هاي نحط لك ال potager. لا لا هذاك باش دير sport مليح عليك حميده. هاي وش شحال قلت لي 5؟ على فم. لا فوق ال potager. هاي ولك ما نفتش بلا 5 6 7 8 9 10 خلاص. ايه كريم قول له ينفذ فوق ال potager. ولي نفت صايب. ليش؟ يطيح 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 يطيح. نضربك براسي تاع الكاميرا تاعي باش نزقالي. خلينا c'est un mari. خلينا marié سنو ندور عليك. جبنا عباد. أنا مرة كاين بين نجي ندخل من التليفون دخلت من التليفون ناكلك direct يعني. رؤوف. سلام تيتا صح فطورك.